ابو الوي وابو الحصين وابو الخممس. تعال الرغش، تعال تعال تعال، جيب لي هذا السمك اللي هنا، جيبه حطه هنا، جيبه. ايش نوى ايش؟ جيب شاي لعمك، جيب شاي لعمك. رحمة الله على والديك. الله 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 ابو خير علي السرجان. قالوا لك روح جيب شاي، يلا احنا جنبيتك ملوفد تلوفد. الله بالخير والرحمة، الله بالخير. ها الاولاد اليوم هنا. والله عريفي الشغل واقف. واقف؟ شا قعدوا؟ هالايام لازم ما عندكم طو طو. ها سعدون، هذيك السالفة خو ما سولفيت بيها. ايه عجو ساكت. انا ترخص علي. وين؟ وين الحبوين؟ وين ام اللي؟ انا عندي شغل هنا. عندك شغل؟ كان ما تقولي شغل واقف. اي قاعدة عريفي. اي قاعدة خاف قام. اي قاعدة ابو نغفة. والله رشش لنا معلاق بايت. خايف وينك وين جروخك؟ مترخص مترخص. اي جنب بيتكم وشغل واقف الرطططة. اقول لك سعيدون، انا عندي لتبه هنا، عود هاي شنهي؟ لتبه هنا بشوفها. ايه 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 يلا بشوف هاي بالاول هاي، خلينا نشوف هاي. ايه اسمع عند جنبيتك، يسمع هو سامو حتى. ايه ها ها اجر نفس، جر نفس ذبح.